السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو توجور في لابارتي ديال التريسينتي، لابارتي 3 اللي غنهضروا فيها على ليكواسيون ديفيرونسييل، وغتركزوا معايا غير على لابارتي ديال الشارج دان كوندونساتور. دونك شنو تنعنيو بعدا بلابارتي ديال الشارج؟ الا خديت مثلا باور بانك راه كاينين دو فاز، لا فاز فين تتشارجي الباور بانك ولا فاز فين تديشارجي الباور بانك. نفس الحاجه بالنسبه لو كوندونساتور، خصك تعطيه لينيرجي الكتريك باش يتشارجا. الوغ قبل ما نبداو لابارتي ديال لا شارج، تو دابور نعرفوا شنو هي ليكواسيون ديفيرونسييل في المات. الوغ ليكواسيون راه كلكم تعرفوا شنو هي ليكواسيون. دونك الا قلت لكم ليكواسيون غتقول لي مثلا اكس زائد واحد يتيغال لا زيرو، هادي سيت اون ايكواسيون. ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي يتيغال لا زيرو، هادي حتى هي سيت اون ايكواسيون. الوغ دابا شنو هي ليكواسيون ديفيرونسييل؟ الا خديت مثلا ا اكس بلس بي x prime la dérivée est égale à 0، هذه هي اللي تنسميوها ايكواسيون ديفيرونسييل. ولا مثلا ax plus b x prime زائد c x seconde تتساوي 0، هذه حتى هي سيت اون ايكواسيون ديفيرونسييل. دونك ايكوا ديف. دونك تو سامبلومون ليكواسيون ديفيرونسييل هي تيكون فيها مثلا لا فاريابل بلس لا ديريفي ديالو ou bien لي ديريفي ديالو، هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل تو سامبلومون. الوغ بالنسبه لابارتي ديال الشارج ديال لو كوندونساتور، كيف قلت لكم خصنا نعطيوه لينيرجي. الوغ لو مونتاج كون فا يوتيليزي هو هذا. دونك تيكون عندنا ان جينيراتور دو طونسيون او تتساوي كونستانت، دونك لا فورس الكتروموتريس. هنا تتكون عندك اون ريزيستانس اون سيري مع ان كوندونساتور. دونك هذا هو لو مونتاج اللي تيكون عندنا في لابارتي ديال الشارج. الوغ الحاجه الثانيه اللي خصنا نديرو هي نمثلو لو كورون الكتريك. الوغ بالنسبه لو كورون الكتريك هنا ديما تيمشي مع لو سونس ديال او، هذه لا كونفونسيون جينيراتور. ديما لو كورون تيمشي مع لا طونسيون او ديال لو جينيراتور. الوغ نكملو لو كورون غيمشي بحال هكا في لو سيركوي ديالنا. الوغ من بعد شنو غنمثلو؟ غنمثلو لي طونسيون او بورن ديال لي ريسبتور. الوغ هنا خصنا نردو البال بالنسبه للكونفونسيون ريسبتور، لا طونسيون تتكون العكس ديال لو كورون. دونك هنا يو ار العكس ديال لو كورون. نفس الحاجه بالنسبه ليو سي غتكون العكس ديال لو كورون. دونك لا كونفونسيون ريسبتور. الوغ من بعد شنو تيتبع؟ كاينه واحد لا لوا اللي تنسميوها لوا داديتيفيتي دي طونسيون. دونك لوا دا دي activité دي طونسيون. اشنو تتقول لك؟ تتقول لك بلي لا طونسيون او بورن دو جينيراتور تتساوي لا سوم ديال لي طونسيون او بورن ديال لي ريسبتور. دونك هنا شنو هو لو جينيراتور؟ عندنا او، دونك غنديرو او شنو غتساوي؟ غتساوي يو ار بلس يو سي. هذه هي لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. الوغ من بعد شنو خصنا نديرو؟ d'après la loi d'Ohm. شنو تتقول لك لا لوا دوم؟ لا لوا دوم تتقول لك بلي لا طونسيون يو ار تتساوي ار فوا لو كورون اي. متفقين؟ واخا تفكروا معايا دوك لي فورمول اللي درنا في لا فيديو بريسيدونت، عقلتوا على هاد لا فورمول اي تتساوي سي دي يو سي على دي تي. الوغ اليوم غنحتاجوها ان شاء الله، عقلوا عليها اي ايتيغال سي دي يو سي على دي تي. دونك شنو عندنا؟ عندنا اي تتساوي سي دي يو سي على دي تي، يعني يو ار شنو غتساوي؟ دونك دابخي هاد لا فورمول عندنا ار فوا اي، و اي هي سي دي يو سي. دونك غنعوضها غتعطيني دي يو سي على دي تي، هادي هي يو ار. وشنو غنديرو؟ غنرجعو لهاد ليكسبرسيون، هاد ليكواسيون. شنو عندنا؟ او تتساوي يو ار اللي هي ار سي دي يو سي على دي تي زائد يو سي. الوغ دابا قولوا لي واش هاد ليكواسيون سيت اون ايكواسيون ديفيرونسييل؟ نورمالمون علاش؟ حيت عندنا يو سي وعندنا لا ديريفي ديال يو سي.
دونك شنو قلنا ليكواسيون ديفيرونسيال خص تكون عندنا لا غروندور ولا ديريفي ديالها دونك هنا راه عندنا لا غروندور وعندنا لا ديريفي ديالها دونك هادي تو سامبلومون راه سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال دونك هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال ايكواديف و بيان سور ديال يو سي الوغ تقريبا في كاع لي زيكزيرسيس ولا في الناسيونال راه تيطلبوا لكم ليكواسيون ديفيرونسيال دونك هادو هما لي زيتاب بوغ ايطابليغ ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي دابا بالنسبه لا شارج الوغ بالنسبه لا شارج ما غنمشيوش بعيد غنعتمدوا على هاد ليكواسيون نيت دونك او est égal RC DUC على DT زائد UC مزيان واخا رجعوا معايا عاوتاني لي فورمول عقلتوا على هاد لا فورمول Q est égal à C UC غنعاود نكتبها هنا دونك Q est égal C UC يعني إلا بغيت UC اشنو غتساوي UC هي Q قسمة C متفقين وشنو غنديرو غنرجعو ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا باش نعوضو فيها دونك او غتبقى ار سي غتبقى دونك دي على دي تي لا ديريفي غتبقى دونك يو سي باش نقدر نعوضها بكيو سور سي زائد الوغ يو سي عاوتاني غنعوضها بكيو سور سي متفقين الوغ من بعد شنو غنديرو هاد 1 سور سي راه سي اون كونستونت نقدر نخرجها برا ديال لا ديريفي دونك غتولي عندي او ار سي فوا 1 سور سي لا ديريفي ديال كيو على دي تي زائد كيو على سي متفقين الوغ هنا سي غتمشي مع سي شنو غيبقى ليا غتبقى ليا او est égal ار دي كيو على دي تي زائد كيو على سي متفقين الوغ هادي واش سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال نورمالمون علاش حيت عندنا لا غروندور كيو ولا ديريفي ديالها دونك هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال مي ما غنحبسش هنا غنقول لكم با لا سويت علاش الوغ سوبوزون مثلا نردو مع البال الا بغيت دونك هنا الا ضربت نورمالمون في السي اشنو خصني ندير هنا حتى هنا خصني نضرب في السي مزيان اشنو غيولي عندي سي او اشنو غتساوي دونك هاد السي الا دخلت على هادي غتولي ار فوا سي دي كيو على دي تي زائد هاد السي الا دخلت على هادي غتسامبليفي غتبقى لينا كيو الوغ هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال ديال لا شارج كيو دونك هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال ايكواديف ديال كيو دو تي الوغ هنا علاش ما وقفتش هنا وزدت هاد لا لين ردوا معايا البال هنا هاد لو تيرم الا قارنا هاد ليكواسيون مع هاد ليكواسيون كاين واحد لو تيرم تيتعاود اللي هو ار سي الوغ هاد لو تيرم راه هو اللي تنسميوه طو عاوتاني طو دونك طو هي ار فوا سي طو هي ار فوا سي وشنو تتسمى هاد الطو هي اللي تنسميوها لا كونستانت دو طون و تنوعدكم ندير اون فيديو اللي غنوريكم فيها كاع لي ميثود باش نحددو الطو دونك بيان سور بالنسبه للطو راه تتكون بالسكوند حيت سي اون كونستانت دو طون متفقين الوغ من بعد غنحددو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وديال يو ار الوغ دابا نحددو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو كورون اي دو تي وما غنمشيوش بيان سور بعيد غنرجعو غير لا لوا d'additivité des tensions. Donc E est égal UR. Donc E est égal à UR plus UC. وشنو تنعرفو دابخي لا لوا دوم شنو تتساوي UR تتساوي R فوا I مزيان الوغ غنجيو غنعوضو هنا دونك غتولي عندنا E est égal R فوا I زائد UC متفقين واخا دابا الا قلت لكم غندير لا ديريفي ديال هاد لو تيرم حتى هنا خصني ندير لا ديريفي دونك دي او على دي تي
شنو غتساوي؟ هي دي على دي تي ديال ار فوا اي زائد دونك لا ديريفي ديال يو سي على دي تي. غنعرفوا علاش درنا لا ديريفي، متفقين؟ الوغ من بعد شنو خصنا نديرو؟ دونك هنا تو سامبلومون لا ديريفي ديال او بارابور او طون راه غتساوي زيرو. علاش؟ حيت او سي اون كونستانت ولا ديريفي ديال اون كونستانت في الماط راه زيرو. دونك هنا زيرو غتساوي هنا بالنسبه لار سي اون كونستانت نقدر نخرجوها برا ديال لا ديريفي. دونك غتولي عندنا ار دي اي على دي تي زائد دي يو سي على دي تي. وشنو غنديرو من بعد؟ دابا قولوا لي واش عندي الحق الا ضربت هنا في السي حتى هنا خصني نضرب في السي؟ دونك هادشي لوجيك ياك. دونك السي في زيرو شحال غتعطيني؟ هي زيرو. الوغ السي غتدخل على هادي غتولي ار سي دي اي على دي تي زائد السي عاوتاني غتدخل على هادي غتولي سي دي يو سي على دي تي. مزيان؟ الوغ هنا يلا تفكروا معايا اشنو قلنا؟ اي اشنو تتساوي؟ هي سي دي يو سي على دي تي، متفقين؟ يعني هاد لو تيرم اللي عندي هنا تو سامبلومون راه هو اي. دونك هاد ليكواسيون شنو غتولي؟ غتولي زيرو تتساوي ار سي دي اي على دي تي زائد هاد لو تيرم راه هو اي، متفقين؟ واش هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال؟ نورمالمون علاش؟ حيت عندنا لا غروندور وعندنا لا ديريفي ديالها، متفقين؟ دونك كوم سا غنكون تحصلنا على ليكواسيون ديفيرونسيال ليكواديف ديال لو كورون دونك اي دو تي، متفقين؟ وهنا بيان سور راه عندنا لا كونستانت دو طون عاوتاني دونك اللي هي الطون، متفقين؟ الوغ هذا بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي دو تي. دابا بالنسبه لا طونسيون يو ار الوغ غنتبازاو على ليكواسيون ديفيرونسيال اللي خرجنا دابا. دونك زيرو ايت ايغال ار سي دي اي على دي تي زائد اي. وشنو تنعرفوا دابخي لا لوا دوم يو ار تتساوي ار فوا اي. دونك الا قلت لكم عطيوني اي شنو غتساوي؟ اي غتساوي يو ار على ار، متفقين؟ هذه لا لوا دوم. شنو غندير؟ غنمشي نعوض هاد اي نعوضها ب يو ار على ار في ليكواسيون ديالنا. دونك زيرو شنو غتساوي؟ ار سي دي على دي تي ديال اش؟ ديال اي اللي هي يو ار على ار زائد دونك اي راه هي يو ار على ار. تيبقى لي دابا غنديفلوبي. الوغ ديفلوبمون شنو غيعطيني؟ دونك هنا نورمالمون هاد ار نقدر نخرجها على برا حيت سي اون كونستانت. دونك غتولي عندي ار سي فوا ان سور ار غتخرج على برا غتبقى لينا دي يو ار على دي تي زائد يو ار على ار. مزيان؟ دونك هاد ار غتمشي مع هاد ار شنو غيبقى لينا؟ زيرو تيساوي سي دي يو ار على دي تي زائد يو ار على ار. هادي واش سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال؟ نورمالمون علاش؟ حيت عندنا يو ار ولا ديريفي ديالها. نقدر نحبس عند هاد ليطاب سينو اشنو غندير؟ دونك غنضربو هنا في ار وإلا ضربنا هنا في ار حتى هنا خصنا نضربو في ار غا باش نبينو ديك الطو عاوتاني. دونك ار فوا زيرو غتعطيني زيرو و ار غتدخل على هادي غتولي ار سي دي يو ار على دي تي زائد دونك ار غتمشي مع ار غتبقى لينا يو ار. دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لا طونسيون يو ار. متفقين؟ الوغ الله يرضي عليكم راه بالنسبه لي كاسيون ديال ايطابليغ ليكواسيون ديفيرونسيال راه يقدر يطلبوا لكم هاد لي 4 كا. دونك انطلاقا من يو سي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي ولا ديال كيو ولا ديال اي ولا ديال يو ار.
Alors bien sûr المره الجايه ان شاء الله غنعرفوا لا سوليوشن ديال هاد لي زيكواسيون حيت اي ايكواسيون راه تكون عندها اون سوليوشن. alors المره الجايه ان شاء الله نشوفوا ليكواسيون او بيان لا سوليوشن ديال هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال في لا بارتي ديال الشارج.